انا بستغرب على الاعلام الفاشل اللي بيعلق شماعة فريقه او خيبة فريقه على شماعة فريق واحد تاني. لما يطلع اعلام مش فاهم او مثلا بيحرض او بيعمل فتنة في الدوري المصري، ويطلع يقول لك اللي نادي انبي هيفوت المباراة نادي الزمالك، كل ده علشان تصريح ايمن الشريعي رئيس نادي انبي. وسيف زاهر استضافه بيسأله بيقول له هتعمل مكافآت لفريقك عشان مباراة الزمالك؟ قال له انا مش هعمل مكافآت، انا وصلت التارجت بتاعي اللي هو المركز الثامن خلاص. فعلا الراجل هيعمل مكافآت ليه؟ هم بيفهموها غلط ليه؟ خليها هيعمل مكافآت عشان يوصل للسبعة الكبار اللي لعبوا على التتويج. نادي انبي عنده 27 نقطة، لو فاز على الزمالك بقى عنده 30. بينه وبين الرابع بينه وبين الرابع اللي هينافس كونفدرالية او ينافس دوري ابطال 8 نقاط. انبي هيبقى عنده 30 نقطة، عنده 30 نقطة، ده في حالة لو فاز على الزمالك. هينافس عليه. الراجل هيطلع مكافآت ليه؟ انا المفروض هطلع مكافآت لو الزمالك دي، لو فزت على الزمالك هوصل كونفدرالية، لو فزت على الزمالك هلعب دوري ابطال، لو فزت على الزمالك بدل ما كنت ههبط لا هبقى هصعد، هبقى في الدوري زي ما انا، لو فزت على الزمالك هلعب كاس سوبر، لو فزت على الزمالك هفضل العب في كاس مصر. بس انا مش هلعب حاجه، انا هلعب في وسط السبعه الكبار. ما انت طب ما السبعه الكبار دول انت قابلتهم عملت معاهم ايه؟ يبقى ايمن الشريعي الراجل رئيس نادي انبي بيتكلم صح. انا هطلع مكافآت ليه؟ طب ما انا هفضل حتى لو اتهزمت، انا خلاص هو فاضل له نقطه او نقطتين خلاص، وهيبقى ثابت في الدوري خلص. وهو هيبقى بدل ما يلعب مباراه يلعب 6 مباريات، لا يلعب اكتر، يلعب اكتر ياخد نقط اكتر، ويخلي ويجرب في اللعيبه هناك في الشباب يلعبوا، بدل ما انا اروح العب 6 مباريات ومش هيفوز ولا ماتش، خليني فزت ماتش خدت بقيت 33 نقطه. هيعمل مع بيراميدز ايه؟ هيلعب معاه، هيقابل الزمالك في السبعه الكبار هيعمل ايه؟ هيعمل مع الاهلي ايه؟ هيعمل مع سيراميكا ايه؟ هيعمل مع المصري ايه؟ يعني وصل لي كده، هيفوز مباراتين بقى 36 نقطه، مش هياخد مركز. يعني هو المركز اللي هياخده مش هيستفاد بيه حاجه، يجي يطلع مكافآت ليه؟ هم بقى الاعلام الاعلام اللي ما بيفهمش، او الاعلام الفاشل اللي بيعلق شماعه فريقه على فريق تاني، يقول لك اصل هيسيب المباراه لنادي الزمالك. هو انبي هيعمل ايه مع الزمالك؟ هو كل ده عشان الزمالك ما يفوزش على مباراه انبي؟ لا، هو بيقدموا في الكلام ده عشان لو الزمالك فاز يبقى انبي ساب المباراه. طب لو انبي فازت على الزمالك هيبقى ردهم ايه؟ هيقول لك مش هيتكلموا، بس هم عايزين يتلاقوا كلام يقولوه بعد المباراة، بعد ما الزمالك يفوز يتلاقوا كلام يقولوه. بلاش يتكلموا على مثلا على فريقهم، يقول لك لا ده فريقنا مستواه وحش، اداء وحش. لا، يقول لك لا بعد المباراة يتكلموا شفت طلع كلام ايمن الشريعي رئيس النادي، طلع كلامه صح، ساب المباراة لنادي الزمالك عشان يتلاقوا كلام يقولوه، ما يتكلموش على خيبة فريق. فبلاش، يا ريت اتكلم على فريقك، اتكلم شوف فريقك فين، شوف في المركز الكام، اتكلم، روحوا اتكلموا مع النادي رئيس النادي، غيروا لعيبه، غيروا مدرب. بلاش مالكوش دعوه بنادي الزمالك، يا ريت. وخلي الاعلام مش لاقي كلام تقوله، تعالى نقوله لك، نشوفوا لك شويه كلام وقولوا له بعد مباراه الزمالك.